يمكن هدول حدا، هدول بيحشوش، يمكن شفتهم انا. يحشوش؟ يمكن اثنين اختين كمان هيك بنفس هيك. أيوة. بالبيت وكذا، كمان هيك البيت. يلا هلا جوعانين، بدنا ناكل، بعدين بشرح لكم. تعال ندوق. روزي بدها تطعمينا اكلات. شو؟ أكلات احكي لي، مدام احكي لي. روزي. هي عم تحكي لي وانا عم نقل. طيبة. هات تبولة. نشوف، قليلنا قليلنا. تفتح السكين اللي معمولة مع البصل والحر والنعناع. يا عيني يا عيني. الله الله. يا الهي. لندوق اكل بيت اليوم. ايه ايه ايه، بالفعل اكل بيت عن جد. شو كمان؟ شو كمان؟ شو بدك تدوقنا كمان؟ الباذنجان مشوي على الحطب متبل بلا طحينة، كثير قوي. أوف، لا اليوم الوضع في منيو؟ في عندي؟ أنت؟ هي خلص خبرنا الاكلات الطيبة انا خلص. انا اكيد أنت انا اكيد بدنا شيء على ذوقك، انا ما راح اطلب شيء. الطيب كمان. ما راح، بدي شيء على ذوقك، انا ما راح اطلب شيء. ما راح تطلب؟ يلا. على ذوقك. يلا. على ذوقها خلص. مو بس عنا بياكلوا معك كمان. هلا العيلة كلها بتاكل هون، العيلة كلها بتاكل معنا، فيعني خلص اذا عجبنا اكل يعني عجبهم. خلص. ميرو، وانت شو بدك تاكلي؟ الله، ما هي حاطه بكوخ لننوش، حاطه كوخ ولا لا؟ مطعم كثير رواق، حطوا هلا اغاني. حطوا لنا هلا لوز. حبيت هاي الفكرة. هلا ايه تحتهم بيحطوا ice. بيكون ني. اللوز ني مفيد. شفتي لي اللوز نكهته؟ شكرا. ذوقوا. هذا المطعم مثل ما شفتوا اكل بيت، شوفوا اجواءه. مريح هيك. شيء حلو. نزلنا هيك البرداية شوي لأن الشمس ضاربة لهون هلا عند الغروب. هيك هون حاطين عسل كأنه. ها هون هلا هلا بسألهم عليه كمان. شوف تعال شوف الننو شو ما بتحب هيك شغلات. جرن الكبة، جرن ستة وستة، اللحمة والكبة بالهي. وين انت وين؟ وين وين جيتي؟ الله. ها؟ وين؟ هات شيء. هلا نزل اول شيء عندنا هون خبز محمص، دقت منه لقمة صغيرة. هذا بتعملي هاي الحركة. طيب هيك. طيب. بتعملي هيك، شايفة؟ بتعملي هيك يا ننوش. طعمة الباذنجان اللي فيه رهيبة. جوع على محل هيك فيه زيت. ايوه وهيك. جبت التبولة. يا عيني على التبولة. شوفوا لي هالتبولة، يا سلام، سلم الايدين يا رب. الايدين. تسلم. شوفوا عم يحطوا لوز هيك تحته ثلج واللوز ني. زيت هاد حمصينه. يا الله. مش كثير طيب؟ الله، شو صار معك؟ متبل بيتك. تبل متبل. تبل امي يعني. والله عن جد. امي كانت تحط الباذنجان بالفرن. لا انا أحلى هيك. ماني من جماعة الني ابدا. ريت شو بصراحة، يعني انا ما بعرف كيف تقدر تاكل، انا ما بقدر. ما في. مستحيل. ما اكل هيك راح نص عمره. كثير هون بلبنان بياكلوا كبده نيه مع ليه، بحطوا فلفل وملح، انا ما قدرت بصراحة. يا ريت شو طلعوا شد محمص. بتاكلي مثل بابا؟ ما تحب، طلبت لي كباب انا. بدك تبوله؟ بدها من هاي البنت، بدها تاكل من هاي. خدي. شوي لصيف. ها؟ لا ما بتاكلها. لا لا لا، هي اشتهت هيك، بتضرها اذا اكلت هيك؟ لا طازة منيح اليوم. انه هي مش على لا لا ما بتضر. ما بتعمل شيء. ما رح تاكلها، بعرف بنتي، بس هي شافتها لأول مرة كنت ما هيك. سحلتها تي لونها احمر. ايوه. وهي الكفتة. يا سلام يا سلام. إيه. بلش بجيب لك غيرها، اتركها. لا. ابراهيم جيب شوكة. لا لا مش الحال والله، مش خلص الحال. هي في شوكة هون ثانية. أنا ماني من جماعة الني، زوجي بياكل ني، أنا ما باكل. هيدي شو؟ كفتة نية. كفتة نية على السيخ، هاي على السكين. كمان. هاي طيب. كنت عم خبرك عنها. هاي كنت عم تقول. ايوه ما انتبهت انه قالت ني. شوفوا بصل مع فليفله ولحمه ناعمة ونعنع. لا انا هدول ما دخلني فيهم ابدا، انا ناطره وجبتي. ما بتحب الني؟ ما بحب الني ابدا، خلينا بالتبوله والبطاطا. وسلم ايديكي عن جد والله. تفضلوا على السلع. حسيتي انه بلا طحينه؟ بلا طحينه ما طلع كثير طيب. كثير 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 طيب. كثير طيب. قلت لهم سلم. مهضومين. يا حبيبتي تسلمي. لا لا قلت لها لا كانه امي عملته، امي هيك تعمل. هلا انا امكم. تسلمي ان شاء الله. بتصير غير ام. يا حبيبه قلبي تسلمي. والسلق وسهلا فيكم. نكهته بتشل كثير كثير طيب. طلعي مسحنا الصحن اول ما نزل. اول تريد شيء ما بيشبهه شيء. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. طلعوا المنظر بيفتح النفس، سيد راسي وست راسي. والله طلع. قاعدين هلا نخلص اكلاتنا، شو رايك نسهر شوي هون؟ ايه قاعدين خلص. طلع الغيوم كيف مجمعين. يلا بابا كفي اكلاتك. تفضلي خانم، تفضلي تفضلي عدي، يلا كفي الكفتة لشوف تبعيتك. يلا يا حياتي طلعوا الكفتة كيف عاملينها، كثير طيبة. طبعا انا راح اخذها على صحن التبوله لانه كثير عجبتني. هاي حلوة. يلا هلا بجيب لك اياهم، هدول بيتاخروا شوي. so ميرا بدك تاكلي بسبوسه؟ ايه. تاكلي من هاي؟ ايه. هاتي. ماما وين ثياب؟ وين ثياب السود؟ عبيتي ثيابك مي؟ ايه. لا في مي، لا في مي. ما في مي، ايه بس شوي نقطت شوي. هاتي تعي. صحة. حبيتي؟ okay صحتين. ميرو خلص اليوم حبيت كثير الاكل بالمطعم. أكلة الكباب أكلت ما شاء الله سيخ ونص تقريبا. ايه أكلت. هاي مثل أبو إذا حبت الأكل بتمسح الصحن. هون أكلت بس ريحة الجوز الهندي فيها رهيبة. سريت شو بعد بعد عم ياكل. تفضلي. بدك مي؟ ايه. هلا بحط لك، يلا خدي. في لسه ما خلصت. فرجيني خلصتيهم. في. انا رح إيه، لا تخليها تعصب، عم تقول لك في خلص يعني في. هي ايدي. ايه كله عندك تاكلي الصحن كله ليه ام طستوز؟ انت بدك تاكلي الصحن كله؟ انت فيكي عليه. كثير طيبة. يلا خلص جبت امك لطعميكي. يلا. صراحة قاعدة ناي ومل. طلعوا كيف صار هلا الجو عندنا هون، صار برد على فكرة شوي. شوفوا شوفوا اللوحة الفنية. شو لوحة من عند رب العالمين؟ هي لوحة فنية. انه لوحة فنية من عند رب العالمين قصدي. طلع الغيوم على فكرة، هدول الغيوم المنظر كثير على الكاميرا ما بعرف شو مبينين، تحسون شبه جبال وكذا، لا هدول بيض. والله الاطلالة كثير كثير حلوة. شو كثير كبير ما شاء الله عندهم. بنجي سخنين ها؟ بدي اهجم هيك هيك اذا مو بالايد بابا ما بتستطعم. بابا هات هدول. شو؟ بابا دوقي. يلا رح دوق. سلق هاد، سلق مو هيك؟ ايه. سلق، سلق محشي هاد. شايفين؟ سلق يا الله ما اطيبه، بس ما بعرف اذا انت صاحبه مع الحر. هات. تعال. محشي رز ومتبلينه، يعني تبله هيك على ذوقهم، بس محرحرينه. دوقوا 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 على اللي ظلمكم، الله لا يوفقه. لا بدوق من هذيك الصخرة، بيوقع من هذيك. هذا زيز، هذا زيز. wow. دوقوا دوقوا على اللي ظلمكم، الله لا يوفقه. لا بدوق من هذيك الصخرة، بيوقع من هذيك. هذا زيز، هذا زيز. wow. حامض. ماما. حاطين معه حمص، شايفين؟ في حمص حب. بدها تنصدم هلا، بدها ترجع تلاقي الصحن خالص، لسه هلا نزلناه، برتعبوا. تفضلوا على ملعبي. حسيتي انه بلا طحينه؟ بلا طحينه ما كثير طيب. كثير كثير طيب، طيب. كثير طيب. قلت لهم هلا تسلمي. لا لا قلت لها هلا، قلت لها كانه امي عملته، امي هيك تعمله. هلا انا امكم هون. والله ان شاء الله بتصير غير ام. تسلمي. اهلا وسهلا فيكم. الله يسلمك. كثير كثير طيب. طلع مسحنا الصحن اول ما نزل. كثير طيب سلمي. كروش، جماعة الكرش بتيجوا لعندي، بحبوا كرشهم، بيجوا لعندي. ايوه بتيجوا لعندي وبتيجوا لعند روزي. لعند روزي. انا هلا بدي اعمل لكم mention انا وطالع منه. ايه حبيبي. تكرم عينك. لانه اكل بيت والله. والله حبيتها. تسلمي تسلمي. وهذا كمان ني اليوم ريتشو بده ياكل ني. ايه ايه زومبي قلبت، قلب زومبي. زومبي. فرجينا الاطلاله، لك ما بتفتح النفس. شو ما لكم قلب، ما لكم قلب تتركوا المكان، انا ما راح اطلع من هون. شوف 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 شوف. ما لكم قلب تتركوا هذا المكان ابدا على الغروب. شوفوا الشمس، شايفين ما اجملها عند الغروب. هذا الشيء ما بيشبهه شيء. تعي تعالوا عندي، يعني ما بتغيري رايك ننوش؟ لا لا لا، انا ما بحياتي اكلت هيك. قولي هدول لهون، حطيهم هنيك شوي بالله. ليش نكتر؟ ليش ما بتترك صحن وصحنك تاكلي سوا؟ الني طيب، بس مو على طول، يعني انه واحد بالاسبوع مرة، بالعشر. اعطيني خبز ذاتي. يلا. مو على طول. يا عمي يعني بس لا تبرد يا عمي. انا بحب الني والله. حاطين لي هون، شايفين في ليه، بدنا نقتل اليوم. انت اسمع لي الاغاني اللي عم يحطوها، شيء قديم. قد هيك صار من شوي، صار هيك بس انا على هداك المكان هيك. انا بس شوف شيء ما. تعالوا شوفوا شو نزل، تعالوا شوفوا شو نزل. بتعرفوا شو هدول؟ بتعرفوا شو هدول؟ لما بتعرفوا مين دخل الله؟ انا ما دخلني. ما بتعرفوا شو هدول؟ مدي لسانك انت، ايه لسانك طويل، مدي لسانك لاسحب. هدول لسانات، هدول لسانات، لسانات غنم، لسان ولا عمو الخروف، لعمو الماء. إيه. انا خلصت اليوم، انا زومبي، لا حدا يقرب علي. عن جد. هدول هلا باكلهم. هون شوفوا. انت زومبي؟ في حامض. زومبي. شوف اذا في البقدونس، التبوله. No زومبي ماما، زومبي. No. ماما زومبي. عدي كده، عدي. توم وحامض هون. هذا توم وحامض يا man. ماما. هذا لسانه مع حنكه. Okay. هدول لسينات مع الحنكة. اسم الله عليك، كم وجبة طلبت انت؟ حبيبتي بس وجبات صغيرة يا حياتي، بزعل منك. أنا طلبت منها تشكيلة وقلت لها إنه ما تكتري الكمية. أنا عامل نظام غذائي ما بحسن. قصدك خلصنا العرس خلص. شو؟ خلص خلص، تجوزنا مشي الحال. أخذت هاي أول يوم عرس، أول يوم عريس طلعنا من البيت، مع إنه نحن عندنا العادة مرة سنة ما أطلع من البيت بس تتجوز، بس كسرت القاعدة. خلي يبين فيك مشان تعرفي إنه أنا والله عايشة زيادة كأنك؟ لا والله هيك أول كانت العادات، لما نضلش إيه. أقل شيء شهر ما.